السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كنتمنى تكونوا في صحه جيده. اليوم جبت لكم واحد الوصفه الناس اللي اكثريه مرات بزاف بالكحبه وبالسعال، ويعني الوليدات الصغار والكبار. هاد الوصفه اللي غنشارك معكم راني جربتها يعني مرارا وتكرارا. بالنسبه لهاد السكنجبير الخضر راه واحد الكنز كبير اللي عنده في الدار ديالو، كنز وعظيم. مهم، بسم الله على بركه الله غنقول لكم الوصفه. يعني كنحتاج هنا تقريبا كاس مع مرش ديال الماء طايب. كنزيد عليه تقريبا طريف جهد معلقه كبيره ديال سكنجبير خضر. كنغسلو كنحكو في الحكاك الرقيق، ولا كنوضعو فيه هذيك ديال الثوم كنعصرو فيها. وكنحتاج هنا نصف عصير حامضه ومعلقه ديال عسل كبيره، يعني العسل يكون حر. وبالنسبه للوليدات الصغار غديري تقريبا النصف ديال المقادير. كنتمنى تجربوا هذه الوصفه، راه فعاله. يعني كما كتعرفوا السكنجبير الخضر كيعالج الجهاز التنفسي والحبال الصوتيه والتهاب الحنجره، وكيقضي على السعال فورا. كنتمنى تجربوها، وقبل ما تنعسوا تقريبا نص ساعه ديروا الوصفه وتنعسوا بها. راه كيسخن الصدر وحاشاكم كاع داكشي اللي كيكون مخزون قديم في الصدر ديالكم كيتلوحي ان شاء الله. كنتمنى لكم الشفاء.